اغلب مشجعين ريال مدريد بعدهم لحد هسه ما متخطين انه رودري اخذ الذهبية من فينيسيوس. لا والله تخطينا وعبرنا، لو ما انت هسه مذكرنا ولا نتذكر. وزائدا فينيسيوس افضل لاعب بالعالم، خذاها the best اللي هي اكثر مصداقية، مثل ما تعرفون البلندور بس صحفيين ويمكن حتى مع عرقانين بدرس، لكن ال the best يشترك بيها مدربين المنتخبات والصحفيين والقادة وحتى الجمهور، وكل واحد له نسبة 25%، فهي أكثر مصداقية وأكثر موثوقية، وخذاها فينيسيوس. انتم الما متخطين حبيبي، وش عليكم برودري انتم؟ هسه اكو حقد يقولون على لامين يامال ما يستحق، مطلعين اشاعات عد هو طلب اعلى راتب بالفريق ولازم ياخذ ضربات الحرة وضربات الجزاء، يريد متواجد طول المباريات الحاسمة، ممنوع يتبدل، يعني موضوع كلش يضحك. والله انت تضحك اصلا، هذا الكلام اللي ذكرته انت تكتبه والصدقة كذب، يعني كذب من جنابك، لان هو كريستيانو رونالدو نجم الفريق مالتنا، كان هو يشوت مباشرات، هو يشوت جزاءات، يشارك اغلب المباريات، ما يطلع بديل، وهاي كلها ذكرت كانت متوفرة بي، فمن غير المنطقي احنا نقوله، واتحداك تجيب لنا مقطع مدريدي قال هذا الحكي. وزائد ان يامال ما يستحقه، اي فعلا ما يستحقه، عندك ديمبلي نصف نهائي كاس العالم، ماخذ دوري ابطال اوروبا، وكذلك مشارك وماخذ اغلب البطولات الفرنسية، شنو على اساس يامال ياخذ؟ هداف الدوري، اكثر صانع بالدوري، خلينا نفتهم، مثل اكثر صانع بدوري ابطال، هداف دوري ابطال، شنو انت صاحي حبيبي؟ فاسكت افضل لك الصراحة.